ضيفنا اليوم ممثل تونسي بدين من سيرته وقت عمره 17 سنة بفيلم أجنبي ومن بعدها شفناه في الأعمال الدرامية التلفزيونية مثل شوف الحال بثلاثة مواسم، وشارك أيضا في المسلسل مكتوب ونجوم الليل. ضيفنا اليوم لم يشارك في الأفلام التونسية. باش نتعرفوا عليه أكثر تفاصيل في حوار خاص. ضيفنا اليوم في برنامج بيني وبينك الممثل التونسي محمد حجاج. محمد مرحبا بيك. وبيك يعيشك. اهلا بيك، مرحبا بيك في برنامج بيني وبينك. عسلامة كمال ومرحبا بيك في بنزرت. عايشك حد ايامك محمد، مرحبا بيك في بيني وبينك. عايش خويا، مبروك. يقعد صار بيني وبينك ولا يقعد بيني وبينك ولا بين المشاهد سير عدوى صار؟ تنشوف مرحبا بيك محمد على ناي التونسي. محمد لو كنت تحكي على البدايات تجربتك في التمثيل، حتى قلت قبيلة بديت تجربة التمثيل وقت عمرك 17 سنة، بديت في التمثيل بأفلام أجنبية. وكنت تحكي لنا أول تجربة تاعك انت في وقت عمرك 17 سنة، احكي لنا بكل تفاصيل. باهي هو اكزاكتومون بديت ابري وقت اللي كان عمري 18 سنة. جاء فيلم اجنبي البنزرت هنا وحاشتهم دي فيغور كيما يقولوهم اوروبيين، فهمت؟ فوالا دونك دخلت العالم، اكتشفت عالم السينما من الفيلم هذا اللي اسمه كوقتها ايزابيل ايبرهارت، ومن هذيك كانت الانطلاقه معناتها وليت لوج نهبط لتونس ديما نشوف شما واش ما فماش والله انت بعد التجربه تاعك انت 18 سنه بالفيلم الاجنبي ديما تعمل تلوش في الكاستينغ فوالا قولي انت ليش نقول غرامك من صغرك باش تحب تكون ممثل في الاحتراف؟ بيان سور تخن معناتها عجبني الدومين هذا نتاع السينما، خاطر عالم كبير برشا تغرمت بيه، وكما قلت لك معناتها وليت نلوج، فماش دي كاستينغ، فماش افلام، فماش فهمت، وبديت المسيره هكاك فهمت. بما انه بديت المسيره تاعك انت في الافلام الاجنبيه، بيني وبينك علاش ما نشوفوش محمد تخدم في الافلام التونسيه؟ والله المشكله مش في انا بيان سور، المشكله في اول حاجه ساعه الافلام التونسيه الناس الكل تعرف اللي ما عندناش برودكسيون كبيره نتاع السينما في تونس، عندنا فيلم ولا زوز في العام. هذه الحاجه الاولانيه. الحاجه الثانيه مشكله السيناريوهات في تونس، معناتها الافلام التونسيه مازالت ما عملتش الديكولاج نتاعها كيما نشوفوا في مصر، كيما نشوفوا في تركيا، كيما نشوفوا في سوريا، كيما نشوفوا في العالم اجمع، فهمت؟ اوني ان بو سبيسيال في الافلام نتاعنا. معليش انت جيت نعملها كل عام كما في مصر وكل شيء، معناتها المشكله فيش معناتها بالافلام التونسيه. الناس يقولوا الافلام التونسيه ينتجوا بعد عامين، بعد 3 سنين وكل شيء، شو استعد بالكش بالامكانيات الفلوس ومن دعم الثقافه ولا حاجه. هي اوتوماتيكمون حكايه فلوس. مي المشكله انا نتصور هي مش حكايه فلوس برك، على خاطر لو ستيل دو سينما في تونس الي مانيش باش نقول لو ميم هو بيدو، مي الافلام اللي نعملوا فيهم ما همش افلام اللي ينجموا ينجحوا عالميا، فهمت؟ معناتها عربيا مش عالميا ديزون، فهمت؟ معناتها من الاخر ماهيش افلام تدخل فلوس، ماهيش افلام اللي باش الناس تضرب عليهم بالبنيه في لي سال دو سينما كيما راهو في مصر، كيما راهو في سوريا، كيما راهو في تركيا. سي دي فيلم ان بو سبيسيال، ويقول عليهم معناتها افلام الكاتب،
فهمت. دونك هذه هي المشكله في تونس، فهمت. يا با دو فيلم داكسيون، يا با دو فيلم دو ان بو سبيسيال، معناتها من غير معناتها سي الحديث يطول كما يقولوا، فهمت، باش تفسر اكزاكتومون النوعيه نتاع الافلام. مي المشكله زاده سيكو النوعيه نتاع الافلام هذوما الوقت نتاعها طال، عندنا مده توا سنين الله، واحنا مش حابين نبدلوا لو سيستيم تاع الافلام التوانسه، فهمت. وبالطريقه هذه ما نجموش ننجحوا، ولا افلامنا تولي تتباع لبرا، ولا فهمت. اون بو با اذا كان باش نكملوا على لو ستيل تاع الافلام التوانسه اللي كيما توا كيما الوقت الحاضر، ما نجموش ننجحوا تو سامبلومون. محمد حجاج، اسكو نجموش نشوفوا محمد يمثل في الاعمال المسرحيه كي معناتها يشوفوك بوبيش للجمهور التونسي؟ اسمعني كمال، الممثل راهو وقت اللي تجي تقدم له عمل باهي، سيناريو باهي، خدمه باهي، ظروف باهيه، مهما يكون ما نجمش يفرض، ما نجمش يقول لك لا، كسوا في فيلم ولا في مسلسل ولا حتى في عمل مسرحي. طبعا انا مثلا يجيني مخرج يقول لي باش تخدم معايا في مسرحيه وهاو السيناريو نتاعها باهي وهاو كذا وهاو كذا، ما نجمش نقول له لا، فهمت. خاطر سي حاجه. انت ما عملتش قبل المسرح؟ انا عملت دي ستاج. اخر ستاج عملته سيتي مع سي فاضل الجزيري وقت اللي عمل فيلم 30 نتاعو. عملت مع ستاج بوندون شهر كامل، كل يوم نخدموا بريسك 4-5 سوايع في النهار، فهمت. والمسرح معناتها بون تحب له جهد كبير، وتحب له تتفرغ له 1000%، معناتها مش كيما السينما، فهمتني. دونك سي ديفيرون على السينما، على التلفزه سي، فهمت. اما بيان سور حتى حد ما نجم يقول ليه، معناتها اون برانسيب، فهمت. ما نجمش تقول اذا كان العمل باهي والسيناريو باهي والمخرج باهي، مهما تكون حاجه باهيه وهذه اضافه ليك، فهمت، سواء مسرح ولا مسلسل ولا فيلم ولا شريط وثائقي ولا اللي تحب انت. ما كنتش محمد، ما كنتش خمامه باش تعمل تقول انا محمد نفكر نحب نعمل وان مان شو في المسرح؟ ما كنتش تتصور تحب تعمل حاجه؟ لا، جاتني الفكره مي المشكله في تونس كمال، سيكو المشكله في تونس كسوا في السينما تو الوقت الراهن، المشكله هي في حكايه السيناريو. on a un grand problème في لي سيناريو في تونس، كسوا في المسرح ولا في المسلسلات والا في السينما. هذا الشيء اللي قاعدين نشوفوا فيه راهو. فوالا عندنا مشكله في الكتيبه. نجموش نشوفوا في المستقبل محمد ان شاء الله. انا ماذا بيا على خاطر توا بالنسبه للوقت الحالي محمد حجاج بينه وبينك ما نشوفوكش في الدراما التونسيه. لا أنا في المسلسلات. لا أنا موجود في الدراما التونسية. أنا جاي آخر حاجة عملت. نقول لك أنا تشهرت في شوف لي حل، خدمت 3 سيزون في شوف لي حل. بعد خدمت في مسلسل نجوم الليل، وخدمت في ولاد مفيدة، وخدمت في مكتوب. فهمت. سي فري كو الادوار قصيرة مي الدور كان كبير. مي انا ما نحكمش في الوقت اللي باش نخدم فيه، فهمت. مثلا نقول لك في دور اولاد مفيده مثلا، هذا اخر مسلسل خدمت فيه. الدور اخر جزء الدور كان مهم برشا، مي هو ما يخدموش عليه مثلا، ما يخدموش عليه، فهمت. ضربتين وضربه كما يقول. في حتى في شوف لي حل، حتى الرول نتاعي في شوف لي حل تلقاهم سيت كوم كامل يحكيوا على شكيب، مي شكيب ما يظهرش وقت اللي كانوا هما ينجموا يستغلوه اكثر من هكاك، فهمتني. في نجوم الليل الابيزود الاولاني اللي خدمت فيه كنت باش نخدم في ابيزود اخر، كنت باش نظهر فيه برشا من بعد ما نعرفش شنو اللي صار، تنحى الغول كومبليتمون. هذه مش مشكلتي انا معناتها، مش من البرودكسيون، لا من البرودكسيون نحاو وقتها
دونك فوالا مازال ما فماش ان غول صحيح قد اللي نظر فيه بالكدا تو سامبلومون. كيفاش ترى الفرق بين انتاج دراما تلفزيونيه عموميه والدراما التلفزيونيه الخاصه؟ الفرق فاش؟ بين الاعمال تاعك انت في الدراما العموميه في الدراما والله دون فاسون جينيرال من غير ما ندخلوا في برشا دي ديتاي لازم تقول كيف لازم تقول كيف ما فماش فرق كبير، فهمت؟ فماش فرق كبير في كل شيء. حاجه باش تقول سؤال جريء وخطير، ما عارفش اذا كان باش تكون احراج ولا لا عليزي بيني وبينك مرحبا. محمد حشاد، اسكو الكاشي تاعك انت نفس الكاشي بين الدراما التونسيه العموميه ولا لا مش كيف ماهوش كيف بين الدراما التونسيه الخاصه؟ بين العموم والخاص. فهمتك. لا كيف زاد كيف على خاطر انا خذيت ان ديسيزيون في حياتي عندي تلك بريسك عامين فما حاجتين نناقش فيهم. هو الغول نتاعي ما عادش باش نرضى بدي غول صغار حتى كي ما نخدمش، هذه الحاجه الاولانيه. والحاجه الثانيه هو الكاشي ما عادش باش نناقش فيه كي نعرف ما عادش نخدم. هذو مزق حاجات. انا انسان عندي تجربه، خدمت عديد من المسلسلات، خادم يجي 5 ولا 6 افلام عالميه باللغه الانجليزيه. اخر اعمالي هو فيلم معناتها الفيلم الرائع نتاع سمير سيف سانت أغسطين، لعب في دور القنصل والاداء نتاعي كان ممتاز. دونك منه هكا عندك حاجتين هما لو رول والكاشي. كي نعرف ما عادش نخدم جمله واحده في تونس بيان سور. فهمت؟ محمد حاجات دراما تلفزيونية بيني وبينك، ما هو عمل الدرامي اللي خدمته هو اللي عطاك الجوهرة والنجومية؟ شوف لي حل. انا باش نقول لك تصورتك باش تقول لي سامي الفاري. لا خاطر تو سامبلومون شوف لي حل تصور قبل سامي الفاري. فهمت؟ دونك اوتوماتيكمون سي شوف لي حل. فهمت؟ الغول نتاع شكيب